بونجور، اهلا وسهلا، شرفتوا. اسمي ريتا نكد من بعكفرة. نحن عنا فرن فخارة قلنا 3 سنين تقريبا فاتحين، بس المصلحة قديمة كتير. عمي الله يرحمه هو اللي كان عنده الفرن، هلا جوزي اكيد بيخبرك عنه. و شو الناس بتاكل عندي؟ نعم؟ شو الناس بتاكل عندي؟ شو بتاكل عندي؟ عنا بيتزا، عنا جبنة وجمبون، عنا كل المعجنات تقريبا نحن بنعملها، وهلا رح تدوقوا لنا اياهم ان شاء الله يعجبوكم. يعني بعتقد انتم عرفتوا نحن وين، نحن اليوم ترويقه بعكفرة، بس قبل ما نبلش خلينا نسمعكم ساقة بيت صوت الجرس وبعكفرة عم توقع. جود مورنينج اجين. تنرجع نغير شوي عن اجواء بيروت، وارجع اذكركم انه بعده لبنان مثل ما هو وبعده بتضيع، وفي ناس بتضيع عايزه تشتغل. وعينا اليوم على بكره اخذت اولاد، اخذت الصبيان معي وطلعت على بعكفرة. طلعت على بعكفرة انه بعتقد اليوم كلنا مأمنين انه بدنا نرجع نرد لبنان مثل ما كان بكثره صلواتنا، وبعتقد ان كنا شو ما كان ديانتنا كلنا بنآمن انه مار شربل هو حامي من الناس اللي حاميه لبنان. فقلت بطلع على بعكفرة، بنتمشى بالسوق القديم، بتشوفوا اعلى ضيعه فيها سكن صيف شتاء بلبنان. بناكل ترويقه هيك طيبه، بنرجع نتمشى سوا لايف بقلب هيدي الضيعه. يلي منكم ما بيعرفها، يلي منه شايفها منه قاطع عليها. الحراره كانت ببيروت 28 اليوم الصبح، الحراره هون 17. تخيلوا قديش برودات ولا اروع من هيك. فيلا بنقلب، بعرفكم على العائله ورا، وبعدين من هلا لثلث ساعة بنكون عم نتمشى بهيدي الضيعة القديمة قديمة قديمة، نبعة المي. يعني خليني اترككم شوية سوربريزات لأنه شيء روعة. Let's go back in. الترويقة أكيد بتبلش بلبنة وقرشة الخيار الغير شكل. بونجور. بونجور. عارفين عنك؟ تريز طنوس. شو بتعمل قبل ما تعيشي هون؟ بساعد الماما والبابا الترشي بالفرن، وإيش اللي بدهم إياه بنعمل له. وانت اخت الصغيرة؟ ايه. كيفك؟ شو اسمك؟ ماري جوزي. ماري جوزيه؟ قد عمرك؟ 9 ونص. 9 ونص، كمان بتساعديهم؟ ايه. بتعرفي تعملي منقوشة؟ ايه. يلا اوقات فرجيني كيف. بعمل منقوشة لإلي. طب اعملي لي منقوشة لك، فرجيني اياها. بالبراد. شو رح نتروق اليوم مع بعض فيه ما تعرفنا عليك؟ هاي أنا اسمي تانيا، أنا كمان بساعدهم هون بالفرن وهيك. هي بنتي كمان. يعني بتشبهوا بعض لدرجة مش معقول حدا يضايق يعني. طيب شو رح نتروق اليوم؟ بدنا نروقك. اكيد اهم شيء اللبنه البلديه اللي احنا بنعملها عائدنا، وقوارما. لا بدي تعملي البيض وقوارما كمان بالفخاره. وقرص بيض. شو كمان؟ يلا. وزعتر وجبنة بدي روقك كمان من مونتي. انا شو بعملها عندي المكدوس، عندي طب نحن عم نعمل النقيش، بدنا نمشي فيهم بالدور. رح تيجي تفسري لي عن الليمون اللي بتعمليها. عن الموني. اوكي يلا. طب بدي افتح كمان المكدوس. المكدوس. باردون. انتوني هاي الموني انا كلها سوا بعملها، ما بنجيب شيء. شوي بعليه. انتوا صوتكم عالي بالضيعة، شو بك استحيتي على الكاميرا؟ هاي الموني كلها انا بعملها. أوكي. ما بنجيب شيء من برا. يعني اذا بجيبهم مثلا اكيد احنا هون ما عندنا. اسمها مونة تبقى كفرة، يلي هي مونة ريتا. خلينا نمشي شوي هيك. شو عندك اشياء؟ كلهم انت بتعمليهم؟ كلهم حبيت أنا كثير، بعمل. حتى الستيكرز انت عملتيه. مزبوط. كثير مرتب. هيدا مثلا البوسفير بعمل منه مجفف وبعمل منه مربى. اها. اوكي. والبوسفير كمان في زهر دوم نعمل منها المزهر. هيدا هيدا البلح، مربى البلح. مربى البلح مع لوز. المحشي في المربى التفاح المحشي. هيدا كمان الكرز. كرز. هيدا التوت. هيدا لذيذ. هيدا جزرية. جزرية. هيدا جرانت ببرشوا بعملوه جزرية. نايس. الورق العريش اكيد بتعرفوا. اكيد. اكيد. المكدوس. كثير حبيت اول شيء الترتيب، النظافة، الستيكر كثير مرتب. قديش بقطع على بيوت عالم ما حدا بيفكر يعمل ستيكرز هالقد كلهم بتعمليهم. طب تقريبا قديش بيضاينوا؟ بضايمه
لانه ما في المواد حافظه، هاي اهم شيء، ما في المواد حافظه. اوكي. بعدين اكيد المي يعني بالشهر ما عندك بضاينوا سنه سنتين بضلهم بضايموا اكيد. وكله معبى على السخن كرمال يكون يعني اول ما حدا يفتح المربين ايه فيهم فق. لا كله سوا معقم لبنه شو بقر؟ لا هودي في فرد واحد بقر، هودي معزه وبقر. هول معزه وبقر مكدوس. هيدي لوكي. هي لوكي. هيدي مثل المكدوس. اوكي. طعمتها اطيب من المكدوس كمان. اها. هي بعملها بطريقه مثل المكدوس ونفس الحجم مثل المكدوس. عظيم. هاي هيدا المكدوس. حلو. بدنا نجيب مربين ونفتحه وتندم. معتوم. مظبوط. ايه ما فينا ندوق. ما بده. أنا قاعد معهم. بونجور استاذنا، ما تعرفنا عليك بعد. أنا جوزيف طنوس. بتكون مدامتي ريتا. نحن أساسنا بنشتغل بالفرن، أنا أيام المرحوم بي. يعني أنا كان عمري شي 10 سنين أو 12 سنة كنت أشتغل بالفرن. يعني بشتغل كل شيء مبدئيا. وقت فتحنا الفرن هلا جديد من شي 3 سنين، شغلة عادية معي، أنا مش إنه عم بتعلمها أو شيء، لا، يعني عم بتذكرها كيف كنت أشتغل بالأول. ورجعنا جبنا الفرن واشتغلت شيء طبيعي، وبشتغل مبدئيا كل شيء بالفرن. وهلا بدي اجرب لك بس شغله هيك ما حدا بيعملها اليوم، هو هل الرغيف، اها هل على القفا مش انه هيك. انا ما بعرف يلا ناطرك فرجيني. يلا هلا من خبريني بهالوقت عن العجينه. بتعملوها اليوم امبارح، شو سرها شو مكوناتها؟ لا كل يوم بيعملوا العجين، كل يوم بيعملوا، مش انه مخلي لتاني يوم، لا العجينه بتضل تاني يوم، يعني اذا فضل شيء بنعمله نحن بناكله. او شو المكونات؟ نحن العجينه من سكر قليل ما بنكتر، الزيت بنحط يعني اكثر شوي، وخميره بيره ما بكتر، لانه خميره البيره هي بتطعم، بتعمل طعمه بالوحده، يعني بحط شوي خميره وبترك العجينه تطلع مزبوط وبرجع بشتغل فيها. في شيء اهم شيء شو هو اللي بتحطه بالعجين؟ انا يعني بس ما بقول لحدا، يمكن هو بيعملها بس معلش خلينا نتعلموها. هي نقطة الوام صلية اللي بنحطها بالعجين. هيدي اهم شيء بالعجين. هيدي العنينة، ها هيدي معلمينها هون، حاطين لها الصليب يا حيا. يعني هذه قبل ما نعمل بحط مواد مصلية، انا من هيك بقولوا لي ليش عجينتك طيبة؟ بقول لا بحط لها مواد مصلية. يعني على كفرة يعني بس انه بقى ايه بس انطونيا فيك تقول منا عايدين لانه ما شربل عنا، لا. طيب يلا بنبلش. هيدا قرص بيض مع القوارمة بما انه انكسر كيف. لكن قرص بيض هي عجينه دغري ني بعد ما فاتت على الفرن. عجينة بنفوتها على الفرن بلد وفينا نعمل لها الحرف. فاتت يعني نص طبخه. مزبوط. من طايلة عم نعمل لها الحرف مشان ما يطلع البيض والقوارمة لبرا. اوكي. نرجع بنحط لها القوارمة وبنخفق البيض وبنحطه. اوكي. بحط لك اياها بهيدا الفرن اسرع. شو الفرق؟ ليش عندك فرنين؟ عندي فرنين، هيدا الفرن اول شيء جبناه وعم نستعمل بسم الله كبير وبسيع، بس مصروف كثير قوي. بس لا بس تشيلي هذا. يلا معلش لحظه. ايه رجعنا هلا عم نستعمل هيدا، حلو مصروفه واسرع، وهلا مدور لك اثنين. خبرني شوي شو حسيتوا باللي صار ببيروت، وقديش صليتوا للناس اللي صار ببيروت؟ يعني اكيد هالشغله يعني كارثه على لبنان كلها، يعني نحن كارثه على لبنان كلها، يعني نحن تاثرنا يمكن اكثر ما طاحت، بس انه ما كنا موجودين معهم نحن اكيد، بس نحن هون قلبيا تاثرنا، ومفروض نصلي ونتشفع بمار شاربر ودخيل القديسين كلهم صاروا دخيل اسمنا، هن المفروض نحن نعمل هيك، لانه نحن ما حدا بخلصنا غير القديسين. يعني هذا سلاح والنووي والرسولي هودي بيجدوا لنا الحرب اكثر، مش بيعملوا نحن الصلاه اللي هي بترد عنا الحرب، بترد عنا كل شيء يعني. هذا اهم شيء بدنا نعمله. شو بتسموه؟ عجة بيض؟ شو بتسموها؟ قرص بيض. قرص بيض. هذا قرص بيض. قرص بيض وقوارمة، يعني قرص بيض. لكن قوارمة سكرامبلد ايجز، كم بيضة؟ اثنين؟ مزبوط، بيض ثاني. وهيك معمولة مثل طريقة صحن. يلا بهالوقت خيرهم. زعتر. زعتر فينا نعمل زعتر هلا فينا نعمل زعتر نحن هلا اذا حطينا لك الرز قبل تشيله من هون. يلا بدك تعمل لي هيدي الهله اللي قلت لها عنها، شو هي؟ يعني هي هال المرة يمكن ما في اليوم مرة بتهلوا هي الريق هلا بيهلوا هيك يمكن او بيهلوا هيك، نحن لا هذا عفر ريق
طلع بايدي بزنوري ما بيتحركوا بس يعني بس ايدي الرغيف بدك تحطه يعني طبيعي بده يكونوا على طرف الرغيف اذا بتراقب طبيعي ونني لانه اذا بتحطه في النص هذا الرغيف بنقطع وبصير يكبر شوي شوي بلا ما تخزق. ايه اكيد بس هلا هو بتكون شوي عايزين يعني رخوه شوي اكبر. اوكي. يعني دغري بينهار معك وبيطلع على الارض. اها. نحن كان عندنا قديمه وقت كنا نهل من هذا الخضار. كنا نهله كان الرغيف يعني يطلع على الارض هيك قد الصدر. وهالخبز لا كان فيه براد ولا كان فيه شيء، كان يهدي شهر بس بيحطوه بالغله بالصندوق القديم هذا الصندوق الغله. هيدا نجرب من هلا قديش فيك اكثر شيء تفتحها بلا ما تخزق. بلا ما تخزق. يلا هيدا نجرب. لانه هي يمكن شوي هذا يا بدي اعمل لك رغيف على رايح الله وبعمل لك اياه احسن من هذا. اكيد بتكون العجينه ماشي حالك ما عم تخزق ابدا. شو صارت شيء لا ما 70 سم يمكن. بتخزق لانه هلا هني ما بيعرفوا يحطوا ايدهم على الحركه هذا لك ايديك بس تطلع بايدك بس كيف تحط على الحركه هيك بتفتح ضبها انا هيك بس اعمل ايدي هون بفتحها على الرغيف. وهيدي البيت اورما، السر تبع شفتوا كيف كانت منفوخه بلشت تنفس شوي شوي، سر النفخه قديش واحد بحركها وبيبرمها يعني هيك بده يبرمها بالكبايه. نايس. هيدي معلبني هلا هي شغله كبيره. جزحتي ورا. يلا شو اطيب شيء عندك؟ ردي يا جيسي. أنا أطيب شي عندي القوارمة مع الجبنة. اول ما عجبني اطيب شيء بتعقد. شو بدنا نعمل فيها هيدي؟ شو بدنا نخترع شيء مهضوم؟ نعمل خبزه. هاي الخبزه. هاي خبزة لما طعميها هيك بدك خيار لبنه او خيار زيتون. اوكي. أول ما حتى أول ما عاد زعترات بلديين. من السوبر ماركت؟ لا اكيد لا. قولي نحن بنروح بنجيبهم من الحقلة وبنرجع بنطحنهم، بنجيب السمسم شو بتحطينهم يا ماما؟ سماء اكيد. والسماق ودوق أكيد رح يعجبك. انتوا عايشين هون صيف شتاء؟ تقريبا هيك بس لأنه أختي بكون عندها مدرسة بنضطر ننزل شوي صوب الساحل بس أغلب الأوقات هون. ايه يعني بالشتاء وقت العواصف والثلج بتسكروا؟ مظبوط بس أكيد بنرجع يعني بنضل قد ما فينا نفتح طالما هو الطقس حلو هيك على طول فاتحين وخصوصا الويكند. هذا الخبز القديم كنا عم نحكي عنه. هلا ريانا اشتقنا لك، صار لك شي جمعه كمان ما بينتي. مبروك لابنك و وش يو ذا بيست. كل حدا بيختفي هيك شوي بحس عليه بنتبه له وبنسال عنه دائما، فثانك يو اول وكلكم يلي عم توعوا كل يوم على بكره. اليوم جبت معي اولادي رح ندوقهم قوارما. عم لك هيك قوارما بيض. قرب. هيدي هيك تجيب سكين او شوكة. هاي أفن، هاي لاني. Say hi. يلا بندوق الكشة. لاني، أفن. كيفكم جميل؟ يلا قرب تنشوف. بيض قوارما ولبنة. عم لك دوق ابن. شو؟ باب مع لبنة. دوقها مع لبنة. كتير مهمة مع لبنة. تقلكن ليش؟ أول شيء عجينتهم عظيمة، البيض بيكون هون، القوارما كمان، بس بتكون نكزة إجمالا يعني هي دايما بتكون نكزة ناشفة يعني بدها إجمالا جبنة للطرية أو بدها بندورة مع لبنة على القد.
شو؟ طيبين شكلهم. بدك لبنة بعد؟ يلا هذا الأزعر صغير. كتير طيبين. كثير طيبين ها؟ اوكي. كتير طيبين. بالضيعة بلبنان شو بيعملوا؟ بالضيعة بلبنان بيعملوا هيك. البندورة اللبنانية الجبلية التقليدية يلي ما بدها غير تنقص بالايد. شغلي سخيفين تل الدنيا فرح اقصها بالسكين. هيدا اهم شقفة. هاي اهم شقفة مع شوية ملح. هيك الزعتر. هيدا الزعتر. شغلي فيه. هات فوت نشوف شو عم بحضروا اكل فيه كشك للشكل. يلا. بدك صحن؟ ماشي. عبالك تقول الزهورات لأنها هيهم طبيعيين 100%. كيف مقسمين الشغل بين بعضكم بالعائلة؟ هلا بضل تفش كل شوي. تشريع يعني ما بتخلي على ما كثير شوي مش كثير. مين بيعمل شو؟ جوزي بيعجن. هو كمان اكيد هو اكثر شيء انه دور الكبير له بالفرن. هلا انا اكثر شيء دوري بالتنظيف، اكثر شيء بالبرادات بالهيك شغلات. وبعدين انه انا شغلتي المون يعني ما بفضل كثير ضل معه هون بالفرن، بس اكيد هو دور الكبير له بالفرن. وكتر خير الله متفقين يعني انا واولادي وجوزي بالفرن تمام. شو هذه مشروحة طبعا. هيدي مشروحة زعتر؟ مش كشك؟ زعتر هذه كشك. كشك بس مشروع. مبدئيا فيك هيدا تعمل- الكشك انطوني انا بعمله عيدة. فيك تعمل بدل بدنا عيدة كمان. كيف بيعملوا كشك؟ خلينا نذكر الناس. هي لما نعمل أنا وياك. كيف بنعمل؟ بجيب الحليب. ايه هذا فتيتن انا وياكي. بجيب الحليب بنفوره بنعمله لبن، اللبن بنقطعه وبس ينقطع مزبوط بنكون مولفين البرغل اكيد. بنجيب هلا بدي برغندي. بنجيب اللبن بنبل البرغل فيه. نخليه 24 ساعة، من بعد 24 ساعة بنصير كل يوم بنحط له لبنة، بنزيد له لبنة وأكيد مع ملحيتهم. عشان 3 أيام 4 أيام بكون كفايتهم اللبنة مزبوط، ونرجع بنطيلعن على السطح. على السطح بنحطهم أكيد 10 شطريط ونصير نفتهم، بس ينشفوا بنصير نفتهم على ايدنا. هذا هو الكشك. هيدي هلا الكشك. حدوقك اياها الكشك. شو مكوناتها؟ شو بتزيدوا له؟ هذه بندورة وبصمة. بندورة وبصل وفليفل سمسم. وسمسم. ناخذ لها صورة. لا كمان عندي بعض العجينة مشروحة. لا مشروحة، نحن بعجينة مشروحة. تعطيني بلد. قد ايش شايف؟ كيف عم بدح؟ انا ندوقك الجبنة والجمبري. لا فينا نعمل عمل. قلت لي توم بتاكل؟ ما فينا ندوقك المكتوب.
عندي سوربريز. شفنا هلا لايف على يوتيوب. بتتذكروا في محل بالدوره اسمه جاي مخلوف، من انظف المحلات بتشوفون بحياتكم. هذا الجريل صار له 30 سنه، لونه ابيض. ما بعرف اذا بتتذكروا، عملنا 2 فيديوز عنده، وهون وليد من هون فشافنا واجا قال لي مرحبا. هاي بونجور. شو عايزك كنا انت مين بس بالدوره؟ معلش، وخبرني انا كيف الضرر اللي صار، وانا بتذكر 10 ايام. خبرني كل شيء قلت لي اياه. بليز يلا. بونجور، يعطيكم العافيه. وليد مخلوف، عندي جاي مخلوف فاست فود على الدوره. بقى هلا مسكرين على 10 ايام لانه تكسر المحل يركبوا الازاز وهيك، بس شفت انطوني لايف حبيت اجي اشوفه. يلا علي قويك، وان شاء الله برجع لعندك، وبوعدك اول ما يزبطوا انا دغري اول شخص عندك. اهلا وسهلا فيك. جربت بتعقد. فيني اقول لكم انه من انظف المحلات. البرجر عنده بيعقد، الساندويشات، الترتيب، الموسيقى اللي بيستعملها، وكل وقت الثوره وكورونا جربت كل ما نتصل سوا بس ما كانت عم تزبط تسكير فتح، ووعدكم بلايف كتير حلو. وهلا اجت المصيبه الثانيه، 10 ايام تسكير بس. يلا ان الله راضي، حتى نوت عندي جمعتين وبحكيك. طيب منكفي على الترويقه. شو؟ ماشي حالك ابني؟ بدك فيه. لا انبسط بالقوارمة. ترى الزعتر، حبيت الزعتر. عجينتهم فيري نايس، فيري نايس. هات ندوق الزعتر، شو رأيك؟ هات ندوق الزعتر. شو خفيفة، شو حلو. very light, very smooth. بس انه هيدا بدها لبنه. لا الزعترات خفيفين وريحتهم لذيذه. شو عم نفوت؟ انت مسؤولة عن تقطيع؟ ايه. وانت الحامض؟ لا ايه حامد. جريت. برجع بذكركم نحن عن فرن وفخارة بيبقى كفرة على ضيعة، أعلى ضيعة فيها سكن صيف شتي بلبنان. والست ريتا بتعمل مونة، فيكم تجوا مش بس تروقوا، تاخذوا مونة طبيعية شغل بيت. فاميلي بزنس كلهم بيساعدوا بعضهم. ما جبنا صينية أكبر. شو أكثر شغلة مطلوبة عندكم والناس تيجي تطلبها؟ شو سبيساليتي؟ أكتر شيء اللحمة مثلا، أو اللحمة بلدية. ما بنجيب لحمة من السوبر ماركت ومن برا. دوقي ماما. في فطاير دجاج كمان. بدنا نعمل فطاير كمان بسلق. وكمان ما بتاكل فيها بصل. مهم الناس تعرف شو بتيجي تطلب. شو بدك انا شو اطلب؟ ما تعرف اعمل فطاير بسلق. وشو كمان؟ تحلية. شو ناس بتاكلوا عندكم؟ عندنا الكنافة، هلا عم نحضر الكنافة. يلا نعمل فطاير بجوز. ما عندنا جوز؟ طيب بسيطة. هي أكتر شيء بنعملها بالشتاء لأنه الجوز حامي. هلا الجو ما بتزبط. بس بقى أكيد بدنا نذوقك الكنافة اللي احنا بنعملها. يلا كنافة. حتى الكعك اللي احنا بنعمله. نبلش فيها؟ يلا ايه تاني عم بلش فيها. لكن بدك تحط لك كباية مي. لكن خبريني شو الكنافة، شو مكوناتها؟ أول شي حطينا السكر، كباية سكر. اوكي. رجعنا حطينا السميد كمان كباية. وكمان الحليب، ولا ححط قلبها كباية مي. يعني كباية سكر، كباية سميد، كباية حليب.
تقريبا هي 6 ملاعق حليب اوكي واربع كبايات 4 كبايات ما مي. بعرف اذا كنت عم تعد معي. نسيت اذا 3 او 2. 3 3. المهم 4 اوكي بعد حق لنا بوحده بحق لنا وحده بعد. هيدي كنافه مخلوطه. مع جبنه نحن بنعملها. اوكي هلا بنشوف كيف نخلصها. يلا قديش بدها بعد؟ بدها شي ماكسيموم 10 دقايق. اوكي يلا هلا بدنا اكيد الزيت وما يشبه. سو كل حدا بده كنافه تعملوا لي اياها لايف طازه؟ اكيد هيدا دغري. البورسيون حتى كم ما شخص؟ بنعمل كميه كبيره لحتى ما يبقى وينتزعوا. ما بدهم شي نحن دغري بنعملهم بكونوا جاهزين. لكم شخص؟ شي 5 6 بنعمل قدر صينيه. بتنعمل منقوشه او لا هيدي بس هون في برا؟ يعني هي اطيب فيها حتى بالصحن اكيد. اطيب انه تنعمل مع الكعكه والقطر هيك. هيدي الفرايد ستيك. كمان انطوني اكيد السبانغ والسلق من عنا من باعكفرة، وبندورة بلدية كمان كلها بلدة. اوكي ريحتهم حلوه كثير. مكونات سلق، بندوره، حامض، مزبوط بصل. مزبوط. شو بعد؟ شويه بهارات. نتفة سماق مش كتير. هو هن وزيت زيتون اكيد. حلو. طيب شو رايكم نروح 10 دقائق فرجيهم للناس الضيعه القديمه وبرجع بناكل كنافه؟ اكيد بزبط على القد؟ ما في مشكله. طالعين على الضيعة؟ ايه؟ اوكي. هي الجبنه لا ضروري فرجيكم الجبنه. واو بيوتيفول. حبيت كيف هيك لفتها على الاطراف هيك ظهرها لبرا رقيقه كتير مرتاحه كتير. 100%. بتعرف انطوني هيك شيء كمان من ورا العجينه، وقت العجينه بتعجنها مزبوط، واهم شيء اهم شيء لانه نبطل فيه العجينه تكون طازه، لانه هبالايام ما بقى عم تلاقي عجينه طازه، انه ما تاخذي بالكلمه يعني هلا لا فيه بس قليل كتير، وهي اهم شيء عندنا العجينه تضل طازه. عبالي ادوق الجبنه. يلا خلي هاي للتليان للبيتزا. لبناني بقص منقوشه بايده. ليك ما بدك تكون بيتزا؟ لا بلا ما هلا رح نعمل كنافه. اوكي رح اطلع نفرجيهم الضيعه لانه وعدتهم وبنرجع. اوكي بس في عندي سؤال. المحل الخضره قلت لك عنه؟ طيب في عندك هنا فويه بدك تروح شي عليه؟ خديني يا شو طيب. ياخدك. طيب روح وحده ثانيه جبنه. لا خلص بلا غيروه. جبنه حلو. لاني التصور قبل. طيب يلا تعالوا معي حتى نعمل برمة سريعة فرجيكم بعكفرة وبنرجع. يلا ليتس جو. ساعة توصلوا على عكفرة بتشوفوا شر من تنمال. هيدي الساحة، ومن الساحة بنصحكم تصفوا هون وتطلعوا على هالدرج.
انا بشكر الله مليون مره انه وليد ما كان بالمحل. مشكلة الله مبسوط. انتوا كلكم تحت. عم نتمشى هلا من وحده من اقدم ضياع لبنان. اعلى ضيعه اكيد، بس وحده من اقدم الضياع. المي من وين ما كان، حتى لو هن على التله، الحجر القديم، الارض القديمه، البيوت القديمه، عن جد شي بياخد العقل. حد النبعة هيدي أحلى منطقة. شوفوا هلا البيت اللي رح نوصل له. رح ارجع تفرجيكم الشارع الفوقاني. يلا.
هيدي تسلا موديل ال 2025. بعد ما شفتوها اكيد برا، بس انا جاي ايام. Bonjour.
رجعنا على الساحة تنشوف الكنافة تبعنا شو صار فيها. رجعت. وين الكنافة؟ يلا خلصت؟ كنت بدي لوق البيض بالفخارة. بعد فيه؟ هلا فيك شو؟ يلا كنافة. كنافة اوكي. بتعجوا عندكم كل احد هلا بتبلش أكيد، الباصات أكيد. والكاميونات تجي اوتوكارات؟ كتر خير الله نحن هون انه مرشربل وزوار كتير وبيطلعوا بيزوروا مرشربل. هاي الكعكة نحن بنعملها انطوني. لكن انت بتعمل كعكه، انت بتعمل كنافه، هلا بنشوف شو هي، بتفوت على الفرن تنطبخ مزبوط 100%. ودغري ريدي. يلا شو عم تحضري؟ على فكرة نحن من كتير متابعين ل نو جارليك نو اونيونز. ايه ضحكتك بتعقد. لكن سميد، حليب سكر وسكر ومي بس، وهيك ما فيها كعك يعني. سوري بلا فيها كعك على الوش وبكعبة. اوكي. بس نحن شوي على الاستعجالي هلا. شو الجبنه اللي بيستعملوها؟ هلا هي الجمانة العكاوة بس مش ناقعة العكاوة، حطيت لها الموزاريلا البوك. خلينا نفوتها شوي على الفرن عشان نحط القطع. يلا. أوكي. قلتي لي بدك تاخدينا على محل تاني، وين بدك روح؟ بدي روح، نحن عنا فوياه. ايه كمان بدنا نروح مشان نفرجيك الفوياه اللي عنا اياها. ومحل خضرة. محل خضرة كمان هون فوق منا شوي. يلا مشينا. يلا يلا بنسخنها وبيلحقونا فيهم. يلا أوكي. امشي معي، قولي لي وين بدنا نروح. يلا. نرجع نسمعكم صوت جرس حلو كثير. بدنا ناخد صورة معك بس نقول كلمة سوا. يلا يلا. لكن احنا محل خضرة. يلا تفضل عم حبيبي. خبرينا عن محل خضرة. محل الخضرة نحن عنا اجمالا في كذا محل بالضيعة، بس نحن ما بنجيب خضرتنا من الساحل مثل ما بيقولوا، يعني كل خضرتنا من هون من باكافرة. نضيفة على علو قديش هون عندكم؟ هون 1750. اوكي. هيدا محل الخضرة. بونجور. جي دورك كوكو وانت تعرفينها. خبرينا عنك. أنا كريستيان خوري من باكافرة وفاتحين محل خضرة ومبسوطين فيك قد الدنيا. الخضرة من هون من الضيعة؟ ايه كلها من الضيعة. يعني أكيد العنب مش من عنا. فرجيني إياهم. تفضل. يعني كل هول بتزرعون هون بالضيعة على علو 1600 متر، يعني عم بتخيل الطعمة والنظافة ماكسيموم. دوق. هلا دوق. طيب شو عندكم؟ جاز، دراء، خوخ. العنب مش من عنا. عنب مش من عندكم. تفاح اوكي. من عنا. فلافل هي مش من عنا بس تطلع عنا. والبندورة. واللوز مش من عنا ما بيطلع عنا اللوز. ايه بندورة شغلة على الطبيعة مثل ما هي. ايه. حلو. ماما my mom just got a bear. بونجور. Bonjour.
كيفك اليوم؟ منيحة. شو اسمك؟ ماليتا. مانيتا. شو بدي ادوق؟ في عنا هون شغلنا كمان كيف ريتا نحن أوكي. كمان. بس اكيد مش مثل ريتا نحن ما بنوصل لريتا. لا يا حبيبي ليش لا. واحسن مني كمان. الله يقويكم. ميرسي. هات نجرب، بتعرفي تلقطي هيدي من هون؟ ماشي الحال؟ تندوق الفواكه. طلعوا المي والغذاء والطبيعة الموجودة جواتها. وطعمتها سكر سكر كأنكم عم تاكلوا كراميل يعني. شغلة كبيرة. بيحرز مشوار لهون، بتاكلوا منقوشة، بتشربوا فواكهكم، بتأمنوا المونة تبع الشتوية، بتعملوا زيارة، بترجعوا بيروت. توب. يلا. كلينكس أكيد. هلا الفويه بس بعيد شوي. بنذكرهم اليوم شو عملنا. فيكي رقم التليفون ورقم تليفونك قبل ما نودعهم. رقم تليفوني فرن فخارة والمون تريتا 03-187-692. رقم تليفوني كريستيان 71022246. ثانك يو. هلا. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالبرمة اليوم نهار الاحد بعكفرة. الله يخليكم كلكم وين ما كنتوا بالعالم. من لبنان بنبوسكم. صلوا كرمالنا. لبنان رح يرجع واحسن واحلى مما كان باحلى بلد بالعالم. يلا هاف ا جريت داي ونحن بنكفي نهار مع العائلة. جود باي.